مع الجميلة محبوبة اللي أنا كثير بحبها شخصيا، يعني حبيبة قلبي ديما الجندي. هاي، كيفكم؟ رمضان كريم يا رب. منيح الحمد لله، نشكر الله. فطور واكل واكل وفطور ورجعت. طيب شو الأكلات اللي بتاكليها برمضان؟ اي شيء طيب باكله، خاصة المعجنات والبرك. طيب احكي لنا عن أعمالك، شو عملتي برمضان؟ هلا مبدئيا عم ينعرض مسلسل بنت الشهبندر، والعالم الحمد لله حابينه كثير. وعندي بعد رمضان فتنة زمانه اللي انت حضرت شوي منه، وهلا دعاية تبع عبد الصمد القرشي على MBC. طب هلا في شيء هلا جديد هيك عم تفاجئينا فيه؟ لا هلا رياحة مبدئيا، ارتاحوا هلا، كلوا افطروا وصوموا وكل شيء، نلتقى فيكم بعد رمضان. كلمة بدك؟ تشوفيها مع صيد. دندون باربي دبي، انا بحبك كثير وبتمنى لك كل التوفيق والنجاح، وانت حدا مجتهد وشطور ولك مستقبل جيد جدا. ها هيدا. انتظرونا، هيدا اللي انا.